السلام عليكم شباب. طبعا شباب، اليوم من قوة جيت قدرت اجيبه، تمام. زينته. اقعد اقعد هنا، شوف ثواني، اقعد شوف شباب شلون صار. شوف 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 شلون صار. شوف راح صار ما عنده شعر. شلون صار؟ اخ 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 اخ. شباب، شفتوا شباب هذا؟ طبعا ما اقدر ازين، يعني ما اقدر اكمش. ثواني، لا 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 لا، افتح حلقك. ايش ايش. شوفوا شباب، هذا بزر. شلون صار؟ مستحيل. قبل طبعا حاحط لكم صورته من كان خير، من كان صغير. باوي كل شيء قبل كان هو بزر، حاليا صار ديناصور. كسر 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 كل شيء، كسر كل شيء.